واخره يديني. اخوتي روحوا الله يخليكم. فدوى اخريدك انت. ها؟ واخريدك. لازم رجلك، لا ما خليه يعرف وجهه من رجله. يابا اخ لا ما مرتك الا خلي خشمك بيدك. وعلى دور على الشر الدراب. امشي اخوي، ذول ناس ياخذون على نفسهم. كله صوتك خليت اللي يسوى ما يسوى يحكي علينا. زين انت ليش تاخذها على نفسك؟ جوز الولد يحجون بالتليفون. اخ مو لو مو ابني كان فلشت وجهه. كان فلشت هذول الاثنين اللي ختلت وراي. اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. دمشي دمشي قدامي، اليوم اوديك البيت اهلك. هسه دفعك، ما حد واقف بعيني غيرك انت. يعني ما يصير هيك. لك عشت وشفت، ما شفت زمال يدفع قمر. ها؟ ما شفت زمال يدفع قمر. لا ربك. ما شفت زمال يدفع قمر. اي والله النوب ما لايقله كنا.